السلام عليكم حبيباتي. في هذا الفيديو غادي نديكم في واحد الجولة خفيفة في محل مزيون بزاف، كيعرض تشكيله كبيرة من الاكسسوارات ديال البنات. صراحة اي بنت غادي تدخل لهذا المحل غادي تحس براسها في الجنة ديال الاناقة والنعومه. كاين اكسسوارات ديال الشعر بجميع الاشكال والالوان، من البندوات، ال clips، ال chouchou، وحتى الحوايج الصغار اللي كيعطيو لمسه مزيونه للتسريحه ديالك. مع العلم بان هاد الاكسسوارات ديال SHEIN، وزيد عليها التشكيلة ديال plaqueur اللي كتعجب، خواتم، سلاسل، موديلات مختلفة كتناسب جميع الاذواق، سواء كنتي كتبغي الحاجة الرقيقة ولا style المميز وكيبان، وحتى الصغيرات ديالنا ما نساوهمش. كاين اكسسوارات ديال البنات الصغار بحال المرايات مزيونين، مرايات صراحة مزيونين بزاف هادو ديال البنات الصغار، بحال المراية الزوينة، الاكسسوارات ديال المفاتيح، وحوايج cute بزاف اللي كيعجبوكم. بصراحة هاد المحل هذا فيه اختيارات كثيرة وباثمنه مناسبة، يعني تقدروا تجبروا فيه حوايج مزيونين بزاف بلا ما تصرفوا بزاف. الا كنتي من محبي الاكسسوارات وكتبغي تبدلي ال look ديالك بلمسه بسيطة ولكن انيقه، هاد البلاصة، هاد الموطع هذا يستاهل تزوروه. قولوا لي في التعليقات شنو اكثر حاجة عجبتكم، الاكسسوارات ديال الشعر ولا ال plaqueur ولا الحويجات ديال الصغيرات. وما تنسوش تعملوا like وتبارطاجيو الى عجبكم الفيديو باش نوصلوا لجولات اكثر في محلات مزيونه بحال هذا. وشكرا، كنتمنى يعني تكملوا الفيديو للاخر. شكرا على المتابعة، والى فيديو اخر ان شاء الله.